السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد لقناة محبي عصافير الزينة والكوكتيل. في الفيديو ده إن شاء الله هكلمكم عن جزئيتين. الجزئية الأولى هنعزلوا فروخ الكوكتيل اللي هي خلاص بدأت كده بسم الله ما شاء الله تتعلم الأكل. شايفين ده عصفور كده من العصافير الصغيرة كده قدر يطلع كده على العلافة وياكل كده لوحده. العصفور التاني نفس القصة، خلاص بسم الله ما شاء الله الريش بتاعهم اكتمل وقادرين ان هم كده يعتمدوا على نفسهم. طبعا دي كنت مقدم لهم النهارده وجبة البيض بالبقسماط. الجزئية الثانية في الفيديو اللي هي بسم الله ما شاء الله الأنثى ليها أكتر من كام يوم بدأت كده موجودة داخل البياضة، وإن شاء الله بالتأكيد أكيد وضعت بيض. بسم الله خلينا نبدأ الأول نعزله كده الفروخ، وهكلمكم الوجبات المفيدة بعد عزل الفروخ. بسم الله ما شاء الله شايفين كده الشكل بتاعهم اكتمل. طبعا هم يعني لسه كده مع يعني ما تعلموش كده ان هم ايه بسم الله بسم الله. لازم نتعامل كده بهدوء الاول. حتى الأنثى انزعجت كده وطلعت تدافع عن العش بتاعها. شايفين بسم الله ما شاء الله. ده كده واحد كده من الفروخ اهو. طبعا المسكة بتاعتي خفيفة يعني مش ضغط عليه، بحيث بس كده انه ما تمنعه كده انه هو يعض بس يعني. طبعا انا جهزت كده المطار الصغير ديتي. حطيت لهم هنا الفلارس والبلكم والسقاية الكبيرة والمحار. مفيش غير كده احط لهم كده اللي هي الفخارة اللي بحط فيها الوجبات او الطفاية زي كده يعني، اللي بهي احط لهم فيها كده الوجبات. ننقله كده العصفور التاني بسم الله ما شاء الله. طبعا شايفين الأنثى بتدافع كده عن البياضة والذكر كده واقف هنا، فهي واحدة واحدة عشان طبعا الأنثى كده معبية بيض. ممكن لو حركة زايدة ممكن تتكسر بيضة جواها كده، وده ممكن يشكل خطر على حياتها، يعني ممكن تموت لو البيضة اتكسرت كده داخل الرحم بتاعها. فواحدة واحدة كده وإن شاء الله كده نقدر كده نعزل العصفورة الباقية دي كل هدوء إن شاء الله. بسم الله بسم الله. أيوة بس خلاص بسم الله. هذا حنشوف. دي كده خلاص عزلنا كده طبعا هيستقروا ويهدوا دلوقتي. حتى العصافير اللي الصغار انزعجت. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، اللهم زد وبارك. شايفين كده. طبعا دلوقتي انا هبدأ معاهم اني احط لهم وجبة البيض بالبقسماط، بعديها وجبة الفواكه. افضل وجبة في الفواكه بعد انك تعزل فروخ وجبة التفاح، مع استمرار كده مع الفلارس والبلكم اللي انا بقدمها لهم. وجبة الخضار مش بتكون كتيرة قوي في الايام الاولى بعد الفطام، لانها طبعا هي بتكون سهلة الهضم، فبتعمل اسهال عند العصافير لو هي كتيرة يعني. فدي لسه عصافير صغيرة، فممكن يعني هتبقى كده حاجة خفيفة كده، بطاطس وخيار وجزر. ده اللي هو وجبة الخضار. لكن في الأغلبية هتكون طبعا، أو أغلب الوجبات باستمرار هتكون يوم بيض بالبقسماط، يوم غلة منقوعة. أحاول كده مرة أحط لهم جرجير، برسيم إذا وجد يعني، ورق خس، ورق كرنب. الحاجات اللي هي خفيفة مرة واحدة من أي نبتة خضراء، اللي هي على أساس ما تسببش مشاكل للزغاليل دي، إن هي ممكن تسهل لا قدر الله. طيب العصافير دي أنا عزلتها في عمر كام يوم على كده؟ العصافير دي عمرها بالظبط النهاردة 36 يوم. يعني الزغلولين دول بسم الله ما شاء الله، واحد فيهم 36 يوم والتاني 35 يوم، لأن واحد فيهم طبعا البطين ما فقسوش كده في يوم واحد، واحد فقس الأول والتاني بعديه باليوم التاني. فواحد 36 يوم وواحد 35 يوم.
طبعا انا شفتهم كده الاتنين بياكلوا وبيعتمدوا على نفسهم. حتى كده في بداية الفيديو شفتهم ان هم بدأوا كده يطلعوا كده فوق العلافي ويشربوا مية لوحدهم، فكده كويس. طب انا ليه عزلتهم؟ عزلتهم عشان الجزئية التانية اللي انا اتكلمت عنها. طبعا مزعجين شوية من التصوير. بسم الله ما شاء الله. طبعا الأنثى كلمتكم في فيديو سابق قبل كده لما كانت الزغاليل دي في عمر 25 يوم، إنه الأنثى بدأت تاكل محار وبدأت كده تدخل البياضة. خلينا نشوفوا كده وضعت كم بيضة. بسم الله بسم الله ما شاء الله، الله أكبر. طبعا شايفين هي وضعت بيضتين. اللهم صل على النبي، اللهم زد وبارك. طبعا بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هي كده وضعت بيضتين. فده السبب اللي خلاني أعزل الزغاليل. طبعا الزغاليل اكتملت، يعني سواء باضت الأنثى أو ما باضتش، ده التوقيت اللي أنا بعزل فيه زغاليل الكوكتيل اللاتيني، أو حتى إن كانت أي نوع تاني سواء حبشي أو مصبع أو ألبينو، أي نوع تاني أو إيزابيل. طالما أنا شايف الزغلول أو العصفور ديتي بدأ كده ياكل لوحده وتعلم إنه يعتمد على نفسه في الحركة، يقدر يصعد كده على الأكالة دي، أو إنه هو يبدأ كده ياكل لوحده من الوجبات اللي أنا بقدمها ويشرب مية من السقاي، كده أعرف إنه الزغلول قادر إنه يعتمد على نفسه في المطار، وعلى أساس يبقى فيه حرية أكتر. السبب الثاني إنه الأنثى طالما بدأت كده بوضع البيض، ممكن الزغاليل تعيق الذكر والأنثى في موضوع التزاوج. وحصلت قبل كده في فيديو أنا زعته عندي على القناة، يعني كانت الأنثى والذكر بيتزاوجوا، وكانت الزغاليل بتروح بتنقر فيهم، كان في تحتيهم 4 زغاليل. فعلى أساس كده طبعا عزلتهم. لكن دول الحمد لله كانوا الزغاليل هاديين بالنسبة انهم فردين بس، يعني جوز بس ان هم 2. فعلى اساس كده طبعا كانوا هاديين وما كانوش كده بيأذوا الذكر والانثى او يحركوهم كده مثلا يزعجوهم في موضوع التزاوج. فالموضوع كان كويس يعني الحمد لله لحد دلوقتي. لكن الافضل اني انا اعزلهم. يبقى الجزئية الاولى اللي هي عزل الزغاليل، قلنا انك انت لازم تهتم بالوجبات، ولازم تديهم وجبات بانتظام، وتبدأ تعلمهم بعد ما اعتمدوا على نفسهم، والأهالي خلاص كده مش هيأكلوهم، هم اللي يبدأوا يهتموا بنفسهم. طبعا هم خايفين شوية، المكان جديد عليهم، لكن بعد شوية هتلاقوهم كده يتسلقوا على الوقفات دي ويروحوا على العلف والمي. وهنبدأ أحط لهم كده الفخارة كده اللي بحط لهم فيها الوجبات. الجزئية الثانية بتاعت الفيديو الأسباب اللي خلت الأنثى إن هي بسم الله ما شاء الله توضع البيض ولسه تحتيها زغاليل. طبعا ده رزق وفضل من عند الله سبحانه وتعالى، لكن ده له أسباب كتيرة أنت بتعملها، اللي هي إنك بتقدم على طول وجبات. المحار متواجد على طول باستمرار مع العصافير. الوجبات التحفيزية، يعني زي ما أنا قلت لكم في أكتر من فيديو قبل كده، التوم هو رأس أو أهم حاجة محفزة للطيور للتزاوج. قلت إنه هو الجوز اللي لسه مش شغال بديله مرة في الأسبوع توم، أحط التوم في سقاية المية يقعد 24 ساعة، في نفس الميعاد تاني يوم ببدأ كده أشيل التوم وأغسل السقاية وأحط مية جديدة. العصافير اللي هي شغالة، يعني عصافير بتنتج بسم الله ما شاء الله ما عندهاش أي مشاكل، دي بحط لها التوم مرة واحدة في الشهر، حتى لو كان تحتيها زغاليل صغيرة. لأن التوم ديتي بيعمل، هو أولا يعني مضاد حيوي طبيعي، ما فيهوش أي مواد كيماوية مضافة له زي العلاجات الباقية، يعني ده مضاد حيوي طبيعي ممتاز جدا، محفز جدا، إلى جانب طبعا التنوع في الوجبات، إلى جانب الجرجير، إلى جانب البرسيم. دي كلها حاجات محفزة لعصافير الكوكتيل، سواء لاتيني أو ألبينو أو حبشي أو مصبع أو إيزابيل، أيا كان النوع اللي أنت بتربيه عندك. فدي هي المحفزات المفيدة جدا جدا للكوكتيل.
أتمنى أني أكون قدمت لكم معلومة تفيدكم وتساعدكم على النجاح. ده بسم الله ما شاء الله كان الفيديو اللي هو عن جزئيتين، جزئية كانت مختصة بعزل الفروخ، والجزئية الثانية الأسباب اللي خلت الأنثى تبيض. أتمنى لكم التوفيق دايما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.